حياك الله. حياك الله عمي، شلونك؟ نسلم عليك اول مرة. تسلم عليك. شلونك زين؟ تسلم عليك. نسلم عليك. بوت اول مرة. شلونك؟ ها؟ يلا ليش صوت على ماكو شيء يثبت. انت قلت لي عمو غلط عليك. يا عمي ما يا سلوتي. يوم يوم انا عندك محمود هذا. انا مشقيه. لا حجي. ها؟ مرات تبدا تتساءل هذا. عليك. لا عمي مو عليك والله، على هذا يجبرني. يجبرك بس تغلط ما عليك. لا مو اغلط عليه. محمود هذا ليش؟ يجبرك تغلط عليك. عمي اليوم تلقون هداد على محمود. انت دوشك مفروش مال اخوتي. استغفر الله يا الله، سويت محمود بعد ما مرة ثانية ما تعيده. حجي سيفلته.